ولد يا لعيب يا احمد الحسن، يا سلام ابو حميد. لا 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 لا، هو الكبير كبير. كرة على طول اماميه طويله راسيه على طول، ثاني محاوله يضغط ثاني خطيره جدا ومحاوله التعادل مقص. خروج اللاعب احمد العش والدفع باللاعب ابو تريكه، تصويبه قويه جدا الثاني مش ممكن، يا نهار ابيض، خطا كبير جدا من ابو السعود. مصطفى كمال وتريكه مع تريكه. والله زمان يا حبيبي، والله زمان يا حلواني، انت الحلواني، انت الفكهاني، انت كل حاجه في الدنيا حلوه تريكه. انا بحمد ربنا طبعا على الاداء النهارده العالي للفرقه كلها ما شاء الله يعني. كنا الاحق بالمكسب عشان المركز الرابع نلعب بطوله افريقيا، فبس الحمد لله يعني بشكر ربنا على الاداء والحمد لله. حسين وقع للنادي الاهلي خلاص ولا؟ لا ما فيش توقيع خالص، لسه ما وقعتش. لكن انا عقدك خلص مع المقص؟ انا عقد خلص وجددت للمقص على بياض اللي هم شايفينه يعملوه يعني. لكن انت دلوقتي يعني لو النادي الاهلي خدك هيدفع كده فلوس المقص؟ لا هيدفع فلوس طبعا، ما كده انا لسه لي سنه اصلا، لسه لي السنه الجايه ديت كمان. فانا لكن انا عايز اعرف المفاوضات وصلت لفين مع النادي الاهلي؟ بس ان شاء الله يعني خلال النهارده او بكره بالكثير الامور تبان يعني ان شاء الله، لا اما اقعد في المقصه لا اما امشي باذن الله. لكن انت نفسك طبعا تلعب في النادي الاهلي؟ طبعا النادي الاهلي او نادي الزمالك ناديين كبار اي حد يتمنى يلعب فيهم. الحمد لله بفضل الله ان ربنا اكرمنا السنه دي باللقب السبعه التوالي. السنه دي البطوله كانت صعبه ما كانتش سهله. نادي الزمالك نادي محترم وقعد ينافس لاخر لحظه في البطوله. ربنا اكرمنا وقدرنا يعني نحسمها في الاسبوع الاخير. ببارك لجمهور النادي الاهلي ومجلس اداره النادي الاهلي ولاعيبه النادي الاهلي اللي تعبوا طول السنه، ومزيد ان شاء الله من البطولات الفتره الجايه. سمع كلام كتير عن اسامه حسني انه هينتقل للمقصه وكلام كتير، عايزين نعرف ولا باقي مع النادي الاهلي؟ انا يعني لعيب في النادي الاهلي مرتبط بعقد لاخر لحظه مع النادي الاهلي، متمسك بالنادي الاهلي ومتواجد في تمرينه ومركز في شغلي. ان شاء الله بعد ما الامور دي كلها يعني تخلص ممكن اقدر ان شاء الله يبقى في قرار الفتره الجايه ان شاء الله. مستر مانويل جاي وفرق ما بينه وبين نادي الزمالك 6 نقط، فاعتقد الراجل جه عمل اضافه كبيره، اللعيبه كلها بتحبه، هو حافظ كمان اللعيب المصري وحافظ لعيبه النادي الاهلي بالذات. اعتقد يعني الجماهير كلها شافت الفرق ما بين مستر مانويل السنه دي. احنا الحمد لله مفنشين الدوري بفرق كمان بنقط عن نادي الزمالك. وانا بين ايديك محتاجه ايه؟ في حاجه اكبر من كده، وانا عمري كنت احلم في يوم اعيش حياه بالشكل ده. وانا بين ايديك محتاجه ايه؟ في حاجه